بلدي بلد الشمس اللي بتشرق بالحرية، شوفوا بلدي وكيف الحب بيتصدر للبشرية. شوفوا بلدي بلد الشمس اللي بتشرق بالحرية، شوفوا بلدي وكيف الحب بيتصدر للبشرية. من عنا غصان الزيتون وهالأرض الأطهر ما يكون، مفروشة بهداب عيون هيدي بلادي السورية. سوريا يا أم الشام يا كلك إنسانية. هي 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 هي. لاي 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 لاي. يمكن بلد شوي صغير، يمكن شايل حمل كبير. يمكن بلد شوي صغير ويمكن شايل حمل كبير، بس بالجد وقت الجد هو الأول والأخير. من عنا غصان الزيتون هالأرض الأطهر ما يكون، مفروشة بهداب عيون هيدي بلادي السورية. سوريا يا أم الشام يا كلك إنسانية. هي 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 هي. لاي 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 لاي. من بلدي أول إنسان خط حروف اختار عنوان. من بلدي أول إنسان خط حروف اختار عنوان. والحضارة بالصدارة وعمرها من عمر الزمان. من عنا غصان الزيتون هالأرض الأطهر ما يكون، مفروشة بهداب عيون هيدي بلادي السورية. سوريا يا أم الشام يا كلك إنسانية. شوفوا بلدي بلد الشمس اللي بتشرق بالحرية، شوفوا بلدي وكيف الحب بيتصدر للبشرية. شوفوا بلدي بلد الشمس اللي بتشرق بالحرية، شوفوا بلدي وكيف الحب بيتصدر للبشرية. من عنا غصان الزيتون هالأرض الأطهر ما يكون، مفروشة بهداب عيون.